السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد متتبعي ومشاهدي قناتي الشيخ ابراهيم فحفوحي باتيسري الغيف. مرحبا بكم من جديد، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كيف ما عودناكم دائما بالجديد وتحت الطلبات ديالكم الشهوات الرمضانيه. اليوم ان شاء الله كنقترح عليكم نصوبوا غراتان بالدنجال وبالبوندوتير، يعني بالبطاطا المسلوقه. نتمنى الوصفه تكون خفيفه الظل وسهله في متناول الجميع. بالنسبه للمقادير اللي غادي نحتاجو، بالنسبه للمقادير ديال الشرموله ان شاء الله غنحتاجو شويه ديال القزبور معدنوس، اللب ديال الحامضه مصيره، شويه ديال زيت العود تقريبا نص كاس، نص حامضه معصوره، شويه ديال الطاباسكو، طوماط كونسونطري. بالنسبه للثومه انا عندي حاليا متوفرش، نورمالمون الثومه غادي تحتاجوا تقريبا راس ديال الثومه، شويه ديال الكمون، معلقه صغيره تقريبا، معلقه صغيره ديال الملحه، شويه ديال البزار وشويه ديال التحميره. بالنسبه للمقادير ديال اباغايا كيش اولا بما كتسمى بلا كريم بريز صالي، غادي نحتاجوا كاس ديال لا كريم فريش قيجه طريه، بيضه واحده، شويه د الملحه، شويه د البزار. كاين اللي كيفضل انه يستعمل لا كريم فريش مع الحليب، ديما الكميه ديال لا كريم فريش خصها تكون اكثر من الحليب باش لاباري تجينا عاقده. اما بالنسبه للحشوه اي مودو باز غادي نحتاجوا البطاطا المسلوقه 3 ديال البياسات موين، انا ديجا سلقتهم باش خليتها تبرد ليا واحد شويه وباش نربحوا شويه ديال الوقت. وغادي نحتاجوا الشرائح ديال الدنجال. بالنسبه للدنجال كيف ما كتشوفوا ديجا وجدتو باش يبردنا ويجينا ساهل باش حيت غادي نروليوه. الدنجال تقدروا تقطعوه بيديكم، تقدروا تقطعوه بالطونشوز دونك كيف ما حبيتو. انا ديجا قطعته ووجدته. وما تنساوش انه المهم في هذا الدنجال هذا هو انه خصو يسهط واحد شويه في لاباري ديال بانيني كيف ما شفتوا. دونك هنايا لوغياج هاد الخطوط هادو ديال بانيني باش يجينا ساهل. ندوزو دابا نصاوبوا الحشوه ديالنا ان شاء الله. دونك نبداو بالشرموله ديالنا هي الاولى. بسم الله. بالنسبه للشرموله اللي عنده هاد الاله هادي في الدار متوفره ممكن يستعملها، اللي ما عندوش نقدروا نستعملوا مولينكس، سينو نقدروا نديروها غير بيدينا. يكفي اننا نهشيو هاد البيرسيل مزيان، ابري كنضيفوا عليه المكونات ديالنا. دونك كيف ما شفتوا كنديروا ربيع، الملحه والبزار، باردون البزار والتحميره، كنزيدوا الملحه ديالنا، الكمون، الثومه، طوماط كونسونطري، اللب ديال الحامض. بالنسبه للحرور طاباسكو، دونك كاين اللي كيبغيه كاين اللي ما تيبغيش. انا غندير شويه فوالا وغادي نطحنوها. دونك من بعد ما طحنا الخليط الاول ديالنا نديباراسيوه فواحد لاكاسرول. ابخي غادي نزيدو عليه، ابخي نزيدو عليه تقريبا كاس لا ربع تقريبا ديال زيت العود، نص حامضه معصوره. غادي نديرو فوق البوطه واحد شويه دونك باش يتجانس لنا هاد الخليط. هذا من جهه ثانيه بحال كنديروا له التعقيم دونك لا ستيريليزاسيون. نقدروا نحافظوا على هذا الخليط هذا مده طويله في الثلاجه ديالنا، يعني الشرموله نقدروا نحتاجوها مع اللحم، مع الدجاج، مع الحوت. يكفي اننا نزيدوا غير بعض التوابل على حسب داكشي اللي بغينا نطيبوا. الحوت نقدروا نسموها بالتوابل ديال الحوت ولا شي حاجه. دونك ندوزو نطيبوا الشرموله ديالنا شويه فوق البوطه ونرجعوا نكملوا ان شاء الله الوصفه. دونك كيف ما شفتوا تنحاولوا نحركوا الشرموله ديالنا فوق واحد النار مهيله. دونك غادي نخليوها فوق في مهيله. نمشيو نوجدو البوم دو تير ديالنا، البطاطا اللي ديجا مسلوقه
ودافيه. دونك بعد ما طابتنا الشرموله ديالنا كيف ما كتشوفوا، هزينا تقريبا معلقه كبيره وغادي نزيدوها على البطاطا ديالنا وغنطحنوها في نفس الطحانه ما غسلناهاش باش نستافدوا من هاد البقايا ديال هاد الخليط الاول. بالنسبه لهاد الشرموله هادي كيف ما قلت لكم نقدروا نستعملوها في اي حاجه. نتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه هادي، الوصفه سهله واقتصاديه كتبقى مده طويله في الثلاجه. يكفي انكم ديروها في واحد البواطه اولا واحد القرعه ديال الزاج ونخليو واحد المده طويله. اللي كنأكد ان الشرموله هي اللي ممكن نحتفظوا بها في الثلاجه مده طويله، وقت ما احتاجيناها كنجبدوا معلقه، نجبدوا منها معلقه جوج، نقدروا نصوتوا بها الخضره، نقدروا نستعملوها في حوايج اخرين ان شاء الله مستقبلا غادي نديروهم جميع، مثلا البسطيله، بزاف ديال الحوايج. دونك ندوزو نوجدوا البوم دو تير ديالنا. كيف ما كتشوفوا الخليط ديالنا ها هو اصبح وجد متجانس. دابا ندوزو للطريقه ديال التحضير ديالها النهائي. ندوزو نحضروا لابارايا كيش اولا كيف ما كتسمى لا كريم بريسالي. دونك شويه ديال الملح، شويه ديال البزار، كاس ديال لا كريم فريش، بيضه وحده. نخويو لا كريم فريش ديالنا فوق الملح والبزار، كنزيدو عليهم بيضه. دونك تنحركو الخليط. بالنسبه لي زيبيس دونك اللي مهمين الملح والبزار، نقدروا نزيدوا شي حاجه اخرى نسمو بها الزعتر، زعتر كيف ما حبينا. انا غادي نزيد لكم هنا الثومه، دونك دقيق الثومه غبره. فوالا كنحركو حتى كنحصلوا على خليط متجانس. فوالا كيف ما شفتوا كنحصلوا على خليط متجانس، و لا كريم ديالنا ها هي وجده اولا كيف ما كتسمى اباراي اكيش. دونك بالنسبه للمول انا غنستعمل هذا المول هذا ديال الزاج. كيف ما شفتوا الدنجال ديالنا كنسرحوه في واحد البلونشو دي كوب لا بوز دو طرافاي. غادي نحتاجو جوج ديال لي كويير صغار. دونك انا غادي نصاوب دي كونيل. تقدروا تخدموا بهذه الطريقه هذه، تقدروا دريسيو ديريكتومون يعني بجوج معالق وغادي طيحوا الوسط. انا غير باش نسهل عليا المأموريه. ماشي بالضبط نستعمل جوج ديال المعالق بحال ما درت انا هنايا. دونك يكفي انكم معلقه كبيره وكطيحوها ديريكتومون في الوسط. فوالا من بعد دونك العمليه سهله. كرروا لي الدنجال ديالي طريقه سهله وسريعه. كيف ما شفتوا الوصفه ما كتحتاج شي حاجه اللي كثيره، يعني ممكن نديروها في الدار ديالنا. دونك غادي نكملوا بهذه الطريقه هذه حتى نوجدوا الكميه الكافيه ديالنا باش نعمروا المول ونرجعوا نكملوا الدريساج النهائي. دونك بالنسبه للمول انا غنستعمل هذا ديال الزاج مول هكاك. غادي ندهنوا المول ديالنا. دونك بحال هكا نفرشوا واحد الكوش. نجيبو بانسو احسن باش تكون الطريقه بلي براتيك. دونك بانسو كندوز يعني لو فون ديالي كله كنفزكو بهاد لاباراي كيش. نقدروا نديروا نفس الطريقه نديروها بصوص طوماط. دونك منين كنفرش المول ديالي كندوز كنستف. دونك الدنجال عامر بالبوم دو تير ديالنا كيف ما شفتوا بهاد الطريقه هذه، وتنبقى غادي حتى كنكمل المول ديالي. نقدر ندير جوج ديال الطبقات، ثلاث طبقات على حسب لا هوتور ديال المول. ابري كنابيه كله بلاباري اللي عندي. بيان سور الا كنت غندير جوج ديال الطبقات ما بين طبقه وطبقه ضروري خصني نعاود نابيه
دونك بصح باش الدنجال ولو بوم دو تيغ يشربوا لنا لاباغي كيش ديالنا مزيان. دونك نكملوا بنفس الطريقه وندوزو نطيبوهم في درجه الحراره ديال 180. دونك كيف ما كتشوفوا انا درت طبقه وحده لاصوص ديالنا اولا لا كريم بريز او لا باغيا كيش، وكنديروا فوق منها واحد الطبقه خفيفه ديال الفرماج. بالنسبه للفرماج اللي كان عندكم موجود في الدار، بالنسبه للمول ماشي بالضبط هذا المول هذا ماشي بالضبط يكون عالي، بالبريفيرونس يكون صغير، اي حاجه ممكن تبريسيو فيها. كيف ما كتشوفوا الشكل النهائي ديال الكغاتان ديالنا ديال اليوم هو هذا. للذكر فقط الوصفه كانت تحت طلب مجموعه ديال الناس، يعني حنا كنحاولوا ما امكن نقربوا لكم ونبسطوا جميع الوصفات ديالنا. دونك وصفه سهله نقدروا نديروها في ديورنا في الظرفيه هذه اللي كنعيشوها جميعا، او نقدروا نديروها كمقبلات في رمضان، او الوليدات ديالنا اللي ما تياكلوناش الخضره. دونك طريقه غير مباشره باش كنحاولوا ما امكن نوكلوا الوليدات ديالنا شي حاجه اللي صحيه. وكيف ما كتشوفوا حتى المكونات، انا المكونات كلهم موجودين متوفرين عندنا في الدار. طريقه سهله، المكونات بساط. نتمنى تكون الوصفه نالت الاعجاب ديالكم، نتمنى نكونوا كنا خفيفين على الظل. ما تنساوش تشجعونا بلي جيم، بارطاجيو وابوني، وما تنساوش التعليقات ديالكم، لحقاش التعليقات ديالكم هما اللي تيجيو يشجعونا ان نقلبوا ديما على الجديد. دمتم في رعايه الله. الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم.